السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم علاوي جيمز. طبعا اليوم واخيرا واخيرا تحديث المنتظر، تحديث ماينكرافت الجديد، التحديث اللي ضافوا به البنرات، والتحديث اللي ضافوا به البغبغاء، والتحديث اللي ضافوا به armor stand، والتحديث اللي ضافوا به الاغاني. دقيقة، كل ما يسمع من هاي الاغنية طلعي. والتحديث اللي ضافوا به، وي الله، الصعادات ضافوا او العاب نارية اللي سموهن تك تك تك. الله، هذا تحديث جديد بعد بيتا، يعني بعد بدايته، وضافوا بيه الناس المنتظرته، وضافوا بيه الماجما، وبعد وضافوا بيه البغبغاء. هذه البغبغاء هسه اوريكم بعد شنو شي كل شي تحبونه انتم، وخاصة قرايبي يموتون عليه، اللي هو صح، يعني قرايبي يموتون على هذا الشي اللي هو الزجاج الملون. واخيرا ضافوا الزجاج الملون، واخيرا واخيرا بعد طول انتظار. يعني ورعان ما يضيفونه، صار لهم شقد، والله من بداية ماينكرافت الجوال لحد الان اريد يضيفونه، ماكو. الحمد لله ضافوا. دقيقة، وين هو؟ تيهت اني، والله تيهت. هاي ال egg، دقيقة، هنا بس اكتب glass، دقيقة، glass. مثل ما تشوفون هذا ال glass العادي او مو العادي، اكو glass هواي مثل ما تشوفون. هسه اشوفكم، بس ننزل جو. concrete موجود، هذين بلوكات الجديدة، golden apple، وهذين السوالف، وعندك هذين تعرفون بعد كتب مطورة، او من زمان ضايفين. شنو انا ايش بي انا؟ فمثل ما تشوفون التحديث راح تلقون رابطه بالوصف. شوف البغبغات، الله، والله فد شي يرقصن. ايش بيهن هذن يرقصن؟ ما ادري ايش بيهن، والله ما ادري. وبعد الزجاج الملون، مثل ما تشوفون هذا الزجاج ملون، ضافوه بجميع الوانه، جميع الوان، اخضر، اصفر، برتقالي، احمر. فا okay يا شباب، راح تلقون رابط تحميل بالوصف، روحوا نزلوه. وطبعا خففوا ال lag وضافوا بعد اعدادات كلش هواي، اللي هي هاي، بس دقيقة، هاي ما اعرف شنو سالفتهن، ما اعرف صراحة ليش اكذب عليكم. هو اعدادات هنا، منا تقدر تغير ال skin اوتوماتيكيا من دون يعني اي شيء، يعني من دون ما تطلع من اللعبة وتدخل. فهذا الشيء كلش حلو. او صار عندي lag. armor stand، وهذا خلي يرقصن هذا، خلي يرقصن. دقيقة، CD رايدلي سي دي، خلي ارقصن. وين السي دي؟ وتلقون رابط التحديث بالوصف مثل ما قليتكم. فا okay يا اصدقائي، طبعا الفيديو ما يدخل مونتاج ولا شيء. فا okay يا اصدقائي، هنا وصلنا هذا السي دي، جيبه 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 جيبه. كل ساعة اقول وصلنا نهاية حلقة طقبوري. okay، فهسه شو تسوي؟ خلي هذا هنا. ايه هز، شنو هذول ورعان؟ okay يا اصدقائي، هنا وصلنا نهاية حلقة. من تعجبك لا تنسى ب like واشتراك. كان معاكم علاوي، علاوي جيمز. دمتم في امان الله، مع السلامة.